السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الشعب الأنيق، مرحبا بكم في فيديو جديد ومع عطور رائعة وخطيرة في الجد. الخوت بزاف ديال الناس كيقولوا لي عبد الرزاق هضر لينا على اروع 4 les parfums ديال هذا العام اللي نقدروا نستعملوهم في هذا البرد ويوقفوا معنا وقفه ديال الرجال. داكشي علاش الخوت تلبية لطلبات الكثير من الناس وجيتكم ب4 ديال les parfums خطيرين في الجذب و يعني متقبلين من طرف الجميع. والخوت لا خديت واحد من هاد les parfums وما عجبكش عرف باللي راه المشكل كاين فيك انت ماشي في البارفان. الخوت كما كتعرفوا دائما كنجيبوا لكم العطور الرائعة والراقيه الخوت والخطيره في الجذب والعطور السويتي اللي كنركزوا عليها دائما في القناة ديالنا الخوت. المهم ولكن قبل من كل شيء ما تنساش تابونا في القناة اخويا الا كنتي اول مرة كتشوف la chaîne ديالنا، و partager هذا الفيديو مع صحابك، وما تنساش دير واحد like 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 مهم جدا الخوت، ديروا like قبل ما تشوفوا الفيديو، وواحد تعليق تحفيزي، واي حاجة اي سؤال مرحبا الخوت. ها هي النمرة، ها les commentaires ديروهم في les commentaires، واي عطر بغيتونا نهضروا عليه مرحبا الخوت. المهم الخوت 4 ديال العطور اللي صراحة يعني اكثر من رائعة واكثر من خطيرة واكثر من فواحه واكثر، واخا نبقى نهضر لك عليها اخويا الليل كامل ما غاديش نسالي. داكشي علاش الخوت غادي ندخلوا في الموضوع مباشرة، ولكن خلي like كما قلت لك اخي الانيق. المهم الخوت هاد العطور صالحه للشباب بصفة عامة، مهم من الناس من 18 عام حتى الى 40 سنة مرحبا بكم، وحتى اللي كثر مرحبا عمي الحاج، هذا الفيديو راه مناسب ليك. الخوت جوج المهم صعيب صراحة، قالوا لي الدراري هضرنا على 4 ديال les parfums تكون واعرة وغتعجبنا 100%. داكشي علاش الخوت جيت نهضر لكم على هاد 4 ديال les parfums اللي عجباتني بزاف ديما غادي نبقى نشري فيهم. علاش ما يمكنش هاد les parfums ما يكونوش عندي. مهم الخوت حرت في التصنيف ديالهم، ولكن الخوت هاد الجوج هادو غادي نكلاسيوهم في المرتبة الاولى خوت. علاش؟ الجودة ديالهم والريحه ديالهم الخطيرة خطيرة بزاف الخوت، اللي ما يمكنش شي واحد يرشهم وما يجيبولوش الاطراءات ولا. المهم الخوت هاد العطور خطيرة في الجذب، عطور سويتيه مجهده في الفواحان، مجهده في الثبات الخوت، يعني اي بلاصة دزتي فيها غادي تخلي الاثر ديالك، بالخصوص كوكتيل انطونس الويسكي حلال اللي وليت كانت اللي طلقت عليه انا صراحة اسم الويسكي حلال ولا اونو بديل ديال الضوان الخوت. الناس اللي عاشقه الضوان الريحة الواعره الخوت جبناها لكم وبثمن جد مناسب الخوت. هذا البديل ديال دوسي اند غابانا دوان الخوت، عطر اللي صراحة انا خربقني والله الا عطر فوق المتوقع ديالي. كنت كننتظر، كنت كنقول لا شيء، ولكن عطر خطير بزاف لا اونو الخوت. وكوكتيل انطونس كلاسيتو في المرتبة الاولى. علاش؟ لانهم ثبات الفواحه la qualité طالعه شوية، طالعه بواحد النغيزه على هادو، ولكن في الفواحان هادو مهم ما بيناتهمش الفرق بزاف ديال الفواحان والثبات. داكشي علاش جيت كلاسيتهم في المرتبة الاولى في المجموعة ديالي الخوت. كوكتيل انطونس لا اونو، هاد les parfums خذوهم بعينكم مغمضين وما غاديش تندموا عليه ابدا الخوت، وعقلوا على هاد الهضرة اللي كنقول لكم. الجوج الاخرين تا ما نقدرش نقول لك هذا الاول وهذا الثاني. هذه مجموعة ديال العطور، 4 ديال العطور غادي تاخذهم غاديش يحشموك اخي الاني، غادي يوقفوا معاك وقفه ديال الرجال. هاد البرد غادي يعاونوك ديال بصح. رمز اللطافه الدرغام، هاد الجوج ديال les parfums اللي تا هما راه درنا عليهم بزاف ديال les vidéos الخوت، فيهم واحد الجودة حتى هما. الله اخوتي لا ما شاء الله، عطور اللي راقية جدا وفي المستوى. هذا راكم تخليطه ما بين Allure. شانل و فيرزاتي Pour Homme. هذا الخط ديال Ultra Male الخوت. تخيلوا معايا الخوت، تخيلوا معايا هاد العطور كاملين بثمن اللي اي واحد غادي يقدر يشريهم الخوت. المهم كنتي مصحاب بغيتي واحد، المهم بغيتي واحد مرحبا، بغيتيهم بربعه مرحبا، موجودين الخوت. واخا كمية قليله انا راه قدرت نوفره لكم الخوت. اللي بغى شي حاجة مرحبا، عطور اللي ما غاديش تندموا عليها ابدا الخوت، كنقولها ونعاودها. هادو ان شاء الله يعني ديما غادي يبقى يكونوا في المجموعة ديالي. شوف يعني كنستهلك فيهم بزاف الخوت. علاش؟ واخا عندي بزاف ديال les parfums، ولكن هادو كلاسيتهم في المرتبة الاولى في العطور اللي سويت ديال الشباب الخوت. la qualité ديالهم طالعه بزاف، الاثمنه ديالهم اي واحد واخا تكون pauvre اخويا راه تقدر تشريهم وتمتع ليا مع راسك اخي الانيق، وتبقى ديما انيق. واي واحد دزتي حدا غادي يسولك على الريحة، وتعقلوا على هاد الكلمة الخوت. اي واحد دزتي حداه غادي يبقى يقول لك شنو العطر اللي راك عاش. Cocktail Intense لا اونو رمز لطافة درهم الخوت. اللي بغاهم راهم متوفرين وبثمن جد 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 مناسب. وال clients اللي خداوهم من عندي الخوت، بغيت الاراء ديالكم في les commentaires حتى مهمين بزاف الخوت. مهم راكو عارفين الخوت، والله الا كنديروا مجهود باش نجيبوا لكم دائما العطور الرائعة والراقيه الخوت. ديما كنقلبوا الخوت باش ديما نوفر لكم. راه والله ما سهلة باش تجي وتجيب واحد البارفان واعر من وسط بحر ديال العطور. راه مجهود شخصي الخوت والله العظيم. راه خص ال client يقدرك على هاد المجهودات ديالك. علاش؟ لان الا بغيت انت اخويا تاخذ بعينيك مغمضين ما غاديش تطيح على البارفان الواعر. داكشي علاش اخي الانيق ديما كنسهل عليك تاخذ العطر المناسب لك واللي يجي مع style ديالك اخي الانيق. المهم هاد الربعه ديال les parfums الخوت راه كيما قلت لكم la qualité ديالهم واعرة وما نقدرش. المهم كلاسيتهم بربعه، هادو الاولين هادو الثانيين. هادشي اللي كاين الخوت. مازالين بزاف ديال les parfums، غير تابوناو، مازال الجديد والحصري ان شاء الله. غير تابوناو في القناة باش ديما يوصل لكم، وفعلوا زر الجرس باش ديما يوصلكم الجديد والحصري. واحد ال comment تحفيزي و like مهمة بزاف الخوت، وبارطاجيو هذا الفيديو مع اصحابكم، الله يوقف معكم. وشكرا لكم بزاف الخوت على المشاهدة، ومازالين بزاف ديال les فيديوهات ان شاء الله بحال هكا. واي عطر بغيتونا نهضروا عليه ديروه في commentaire، واي واحد بغى مساعدة ديال اي سؤال على اي عطر يعيط ليا في الواتساب ولا في الرقم الهاتف ديالي. مرحبا بكم الخوت كاملين، وشكرا لكم على المشاهدة. بالسلامة عليكم الخوت.